السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوف نتحدث اليوم عن مدام جربيس التي دخلت مجال التمثيل عن طريق الصدفة، ووقفت أمام كبار نجوم السينما المصرية أمثال نجيب الريحاني ورائية إبراهيم وحسين رياض، والتي أشارت إسلامها وأشعلت النيران في زوجها وقتلت حماتها بطريقة بشعة. وقد شاركت للمرة الأولى والأخيرة في فيلم سلامة في خير بطولة نجيب الريحاني وحسين رياض ومنسة فهمي، وذلك بعد ترشيحها من قبل المخرج نيازي مصطفى. قدمت جربيس شخصية المرأة الأجنبية أم يني خلال أحداث فيلم سلامة في خير، وشاركت هي ونجلها الحقيقي فيكتور في الفيلم الذي حقق نجاحا ساحقا وقت عرضه في القاهرة عام 1937. وأثناء الاحتفال بعرض العمل في محافظة الإسكندرية وخلال عرض الفيلم بالسينما، فوجئ الجميع بصراخ رجل فور رؤيته مشهد لمدام جربيس، وقد ألقت قوات الشرطة القبض على المخرج نيازي مصطفى وعلى الرجل الذي تسبب في وقف عرض الفيلم. واثناء تواجدهم داخل قسم الشرطه، طلبت الجهات المعنيه من نيازي مصطفى معرفه جميع تفاصيل وعنوان الممثله جربيس التي شاركت معه في فيلم سلامه في خير. وقال نيازي مصطفى في مذكراته ان هذا الرجل كان وجهه مشوه واسمه احمد محمد عبد الله والي من مدينه الاسكندريه، ومن اشهر العائلات في بدايه العشرينات من القرن العشرين التي تعمل في تجاره الذهب. توفى والده وترك ثروه ضخمه، ولديه شقيق فقط يصغره ب5 سنوات ووالدتهما. وحكى زوج جربيس بأنه طلب من خلال إحدى الإعلانات سكرتيرة لتساعدهم في إدارة المحلات الخاصة ببيع المشغولات الذهبية. وتقدمت العمل واحدة تدعى مارسيا ديمتريوس، يونانية ولدت في مصر وتتحدث اللغة العربية بطلاقة. وكانت مارسيا ديمتريوس تتمتع بقدر كبير من الجمال ومثقفة وتتحدث جميع اللغات، وتولت جميع حسابات المحلات، واعتمدنا عليها ونشأت قصة حب بيننا انتهت بإشهار إسلامها في الأزهر الشريف، وأصبح اسمها فاطمة والي وهو مقتبس من اسم عائلتنا. وفي النهاية تم الزواج. وأضاف الزوج المشوه: عشت معها أجمل سنوات حياتي، وفاجأتني في يوم بأن شقيقي يتحرش بها، وبدأت قصة تحرشه بها منذ عملها سكرتيرة في محلات الذهب، وكل ما تحدثت به عن شقيقي كان صحيح حيث كان يحبها. وذات يوم حدث صراخ في المنزل، وكانت والدتي عند عائلتها، وفوجئت بأنه يتحرش بها، وقمت بضربه حتى توفى في يدي، ودفنت الجثة بمساعدة عدد من أصدقائي. واختتم زوج جربيس حكايته قائلا: عند سؤال والدتي عن شقيقي قلت لها بأنه سافر إلى إيطاليا لشراء مشغولات ذهبية للمحلات، وبعد فترة غياب طويلة شعرت والدتي بالقلق وتوجهت بنفسها إلى السفارات، واكتشفت بأنه لم يخرج من مصر. لذلك فكرت زوجتي بالتخلص منها من خلال إعطائها كمية كبيرة من المخدر قضى عليها في الحال. وبعد فترة من الوقت ذهبت إلى البنك، ففوجئت بأن زوجتي سرقت جميع ما أملك من أموال من خلال توكيل. وأثناء ذهابي إلى منزلي فوجئت بتواجدها بصحبة عدد من الأشخاص، وقاموا بالتعدي علي وإشعال النيران في المنزل، وقد طالتني النيران وتسببت في حروق في وجهي وفي يدي. وبعد تحريات الشرطة تم إلقاء القبض على مدام جربيس، وتم سجن زوجها لقتله شقيقه، كما تم الحكم عليها بالإعدام شنقا.